منو يعرف شنو هاي العلبة الخشبية؟ حلوة صح؟ هذا العلبة تفتحه بداخله حجر من أعلى أنواع الحجر، أعلى جودة وأعلى صلابة وأعلى أداء، أهم شيء الأداء. فمسوي له هيجي علبة مرتبة، هذا نبيع لك إياه لأن حجر محترم وراقي جدا، من أكثر أنواع الأحجار صلابة. شوف عندنا منه قياسات تجي ويا الأخشاب أو تريده بدون الخشب، تريد الحجر وحده. هذا الحجر سعره 100,000 دينار، سعر يعني نوعا ما غالي بالنسبة لقطعة حجر وطبيعية. بس خلينا نجربه ونشوف. أني قبل الفيديو دهنته لأن هذا الحجر دهني، فخلونا نحد هذه السكينة أيصل. هذه السكين عمية، هم قبل الفيديو عميته، ما يقص الورقة زين. فخلونا نجربه، نحد هذه السكينة ونشوف الأداء الحجر. أكيد السكين هذا تنحد على حجر، بس خلينا نشوف الأداء ونشوف الحد اللي ينطينا إياه، هل ينطينا إياه سكينة حادة أو يحد لنا إياه بس سكينة مو كلش حادة. فخلونا نجرب. يلا بسم الله. أداء الحجر يتبين من الدهن مالك يتغير لونه بسرعة. ثانيا انه الحجر ما يتآكل بسرعة. هذا الحجر الحلو بيه انه ما يتآكل، جد ما تحد على هذا الحجر يبقى الحجم ماله مثل ما هو، يعني حجر هذا مدى العمر، هذا ما عليه اي شيء. وهسه خلونا نشوف الأداء. حجر، طبعا الحد على الحجر ممتع جدا انك تحد على حجر، لان شغل نوعا ما متعب، وكل ما يصير الشغل، اني هذا شخصيا للي هواة السكاكين، اللي يحبون السكاكين ويطلعون حد السكاكين، اكو طرق اسرع لحد السكاكين، بس الحجر يعني بيه متعة خاصة، وهواية مثلي يعني يستمتعون في حد السكاكين. فحد السكاكين يعني حلو جدا على الحجر. شوف هذه الجهة حدت، فخلينا نحد الجهة الثانية. أهم شيء في الحد على حجر، مو بس هذا الحجر، أي حجر، أنك تثبت زاوية الحد بحيث لا ترفع زايد ولا تنومه زايد، حتى ينطيك أداء مثالي. هذه الجهة هم انحدت، خلونا شوي نعدل. خلونا نشوف أداء الحجر. الدهن صار لونه أسود، فمعناته الحجر اشتغل عندي. بس هسه خلي أمسحه. أحد وأجربه على الورقة. ما شاء الله تبارك الله، انطاني حد مثالي، مثالي جدا، حد جدا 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 راقي. يا الله على هذا الحد، حد رهيب. طبعا هذا ايش قد ما تحدى على المستحد يعني ما يطلع لك اياه بهالحد، بس على الحجر الناعم، الحجر الراقي، يطلع لك بالشكل هذا. وهذا احنا نحب نجربه في زين الشعر، يعني واضح من الصوت الأداء رهيب رهيب جدا. فهذا هو أداء الحجر، حجر راقي. واللي يسأل على صناعة الحجر، هذا من إيران، اكو واحد اسمه يعني مؤسس brand للأحجار، هسان. هذا يعني مختص في صناعة الأحجار الطبيعية في مدينة مريوان، فيصنع لك هاي الأحجار بجودة عالية جدا ويتحدى بيها بضمان مدة شهر. تاخذه إذا أنت تعرف مثل الأحجار، تاخذه مدة شهر، تستخدمه، ما عجبك شغله نسترجعه منك. يعني الشغل ضمان وأداء عالي الجودة. السعر شوي غالي، بس أنت تدفع بالمقابل يعني تحصل أداء عالي جدا بالحجر. مو أي حجر عادي، هذا حجر ذو أداء عالي وعمر طويل وما ينتهي الحجر. ايش قد ما تحد على الحجر، تحد سكاكينك، الحجر هذا ما ينتهي وصلب جدا وأداء عالي، وإن شاء الله تشوفون خيره. فمتوفرات هو الحجر هيك وحده مصلخ، أو إذا تحب موجود. عندنا شغل حلو راقي، هذا نفس القياس نفس الحجر، يجي داخل علبة خشبية. طبعا الخشب شغل فخم فخم لأبعد الحدود. يعني هذا الحجر يمكن سعره 125 ألف دينار بهيك حدود، يعني فرق 25 ألف بسبب الخشبة، بس الخشبة فخمة جدا فخمة جدا. فأنت تحد على هاي القاعدة الخشبية وشغل روعة. هذا القياس وهذا القياس وهذا القياس وقياسات حلوة. أسعاره يبدي من 35 ألف ويوصل 125 ألف دينار. هذول الأحجار متوفرات في شركة النصال. للطلب والاستفسار راسلونا واحنا بخدمتكم. حياكم الله.